يعني اشوف على مواقع التواصل الاجتماعي الولد ينشرون احنا باقين هنا، اصدقائنا هاجروا واليوم البنات يبكون وراح يكلبون بينا ما اعرف ايش، شنو القضيه؟ والله بسبب الظروف الحاليه هسه احنا نمر بيها. بعض الشباب ما تعجبه هاي الظروف اللي هنا، لان اوضاع تعبانه كلش، فيضطر يهاجر لغير دوله على مود يعني يلقى استقرار له ومستقبل. زين، والهجره ممكن تاثر يعني على البنات اللي عندنا، ممكن اليوم ترتفع نسبه العنوسه؟ اكيد. انت هيك تشوف؟ اكيد. انت راح تحصل 4 يعني؟ ان شاء الله. لا هذا هنا الشباب اللي عندنا ما يفكر هسه بشغله عنوسه ولا شيء، يفكر انه مستقبله باكر عقبه زين شلون يعيش. شو تقول انت صديقي؟ نسبه العنوسه عندنا حترتفع؟ طبعا اكيد. ليش طبعا اكيد؟ لان الشباب راح تروح منهم يبقون. اي بس انا ما اشجع الشباب يهاجروا على الهجره، ما تشجع؟ ما اشجعهم ابد، لان اذا هاجروا من يبقى بالعراق؟ انا اشجع هاي الفكره مال الهجره اللي تطلع الشباب تهاجر الى اوروبا، لان اول شيء هسه احكي لك عن نفسي انا هاي مرحله رابعه راح اتخرج بعد السنه الجايه 5 سنين احنا طب البيطري، يعني راح اتخرج وين اروح؟ زين البنات خطيره، شنو ذنبهم؟ البنات؟ البنات يلحقن وينك يلحقن؟ البنات اللي ما هي مو شغله البنات او شيء، اذا الولد كل هاجره خطيه، البنات الهجره هسه قام تصير عوائل، يعني كل واحد ياخذ عائلته ويروح. يعني هناك اول شيء فرص عمل اكثر موجوده، احترام للانسانيه، احترام لابسط شيء بالحياه. احنا ابسط شيء ما عندنا بالحياه هنا، واحد يحترمنا عليه. زين، تتوقع نسبه العنوسه حتزيد عندنا تقل؟ والله بصراحه كلش راح يزيد. يعني ليش الشباب دا يهاجرون؟ اكيد يعني راح تزيد نسبه العنوسه، راح تاثر عليهم. هذا الشيء يضوجكم انتم مو؟ شو تقولين؟ انا بالنسبه لي انا متزوجه. متزوجه، زين صديقاتك شو تشوفيهم زميلاتك بالكليه؟ شنو رايهم بهذا الموضوع؟ ما حاكين بهذا الموضوع؟ يعني هم يريدون يهاجرون، حتى البنات يريدون يهاجرون. حتى البنات تريد تهاجر؟ اي، ونشوف اليوم الولد ماكو من ينشرون بالفيسبوك فرحانين اللي بقوا هنا طبعا، انه اصدقائنا هاجروا واحنا حنبقى هنا، كل واحد من عندنا حيحصل 3. والله ما ادري. شو تقولين ست؟ يعني حسب كل انسان تفكيره يعني. اي صحيح. تاثر على راح تزيد من نسبه العنوسه عندنا بالمجتمع؟ اي اكيد، هي اي خلل بالمجتمع ياثر على كل افراد فئات المجتمع يعني. صحيح. ايا كانت، يعني من ابسط جيل الى اعلى جيل، يعني من فئات العمريه الصغيره الى الكبيره. اكيد يعني الهجره فيها اشياء ايجابيه وسلبيه. نعم. فكل من يعني نعرف احنا كل شخص له وجهه نظر ويقيس على مقاس حياته. زين. يعني مثلا واحد سافر لا لقى هنا فرص عمل، امان ماكو، متردي نوعا ما، يعني اوضاع من الكهرباء لها، يعني حياه تعيسه مثل ما نقول. حال البنات ايش راح يصير بيهم؟ قل لي. حال البنات هنا حاله خاصه مثل ما نقول. يعني تدري انت احنا كثره الارامل، يعني هاي شيء سلبي جدا. يعني راح تزيد من نسبه العنوسه؟ العنوسه الارامل يعني عندنا بنسبه كبيره، يعني احنا يمكن اكثر دوله بالعالم على نسبه الارامل. زين. يعني هذا الشيء سلبي راح ياثر، بس انا احب انصح الشباب كافح بوطنك احسن ما تروح وتنهزم، يعني مثل ما نقول احنا بلغتنا العاميه. يعني وطنك محتاجك اكثر بهاي اللحظه. عاشت ايدك. نسبه العنوسه عندنا حتزداد لو لا؟ اي اكيد. شلون بالله؟ يعني اذا هو الشباب يظلون يسافرون ويزيد الاقبال على السفر اكيد يصير. والبنات خطيه ايش راح يصير بيه؟ يعنسون اكيد.